نقول لهم مرحبا بكم البوتيك تاع بوتيك اش؟ بوتيك قبيلي؟ بوتيك. بوتيك شا؟ عطيتش. ها قولي الاسم، بوتيك شا؟ كاش بوتيك؟ ها قول نديك dédicace رواه. بوتيك شا؟ انا خاطيني اللايفات. السلام عليكم خوتي خوتي، كيما عودناكم toujours بجديد. اليوم جيناكم بجديد يا خويا، la classe اليوم، la classe، ال blazer، ال manteau مهبول صديقي مهبول. زيد الحجاب، ال sweat، راه تورينا من ال sweat، ال sweat، الحجاب، ال pull، كاع الصوالح صديقي. هاليك ال sweat هذا، هاليك ال sweat العين تبكي عليه كيما يقول لك. هاليك ورينا ثاني بلا ال cape، كاع الصوالح صديقي. يا بلا ما نهضروا على اللوز يا البيلو، l'essentiel الفايده الفايده. نبدا على بركة الله. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيما عندكم toujours بجديد. اليوم جيت تاعنا ان شاء الله ربي يكون مهبول. روح عندنا ال manteau شباب بزاف كيما راك تشوفي، مهبول، tissu تاعه كاشمير، كاع شتا كاين، اناقة اختي اناقه. ها ولا فيه ال poche لهنا وجاية باب الحزامه تاعه، فيه كل جاي style blazer. ايوا شباب بزاف، tissu تاعه مهبول. شحال داير ابي غالو؟ بين علامة كاع شتي. شحال داير؟ شحال داير هذا؟ 220000، 220 الف. زيد كاين هذا غير كيما هو، صالة وحده كلشي واحد، بصح هذا في ال peau de chamois، peau de chamois تاعه خشين شباب بزاف. فيه العفسة لنا هذيك الاطفال هنا، اناقة صديقي. ها عليك داير شحال نديرو؟ شحال نديرو؟ شحال نديرو؟ شحال نديرو؟ شحال نديرو؟ نديروه 190، صاي 190. زيد كاين هاكا هذا. رانا live، رانا live، ايوا كمل، رانا live. كاين هذا ثاني شباب بزاف كيما راك تشوف، كاع شتا كاين صاحبي، التليفونات ما يحبسوش يا ولد عم. كيما راك تشوف ب les poches كاع. هذاك اي بداو يكوموندو في les modes، عباك بداو يكوموندو. ها غير صباغ غير صباغ يقولوا لي بكرو. صح، هيا جاي كيما هكا شباب بزاف. هذا جاي في الطويل، فيه الطويل وفيه الكسر، الكسر تاعه هو هذا. وعليكم منا حجوبي، ها هو الكسر تاعه، ها هو هذا طويل وهذا كسر بلازير في الشباب peau de chamois وفيه كاع les couleurs صايبان بغاي. لا ما كاع les couleurs تاعهم باينين. شحال داير؟ داير 180، 180 mille، 180 بلازير ب 180 يا عمي، peau de chamois كيما هذا 180، حاجة مازال ما صرات direct. زيد كاين هذا ثاني كاشمير شباب بزاف، كاع شتا كاين. هذاك السير تاعها هو هذا كاين في المارك. طلعوا لنا البوم بوم راهي جايو l'affaire تاع اليوم جايو. السلام عليكم السلام عليكم، هيا بارطاجو، ارجع نصلي المغرب ونجي خويا، ربي يتقبل ان شاء الله. ما خويا وانت تجيبو الجلابه peau de chamois تدخل ان شاء الله باذن الله، mais قعدوا تبعونا وصافي. كاين هذا شباب بزاف كيما راك تشوفي، ها voilà جاي ما manteau راك في البلازير شباب بزاف كيما راك تشوفي، peau de chamois cachemire شباب بزاف كيما راك تشوفي، روعه كاع شتا كاين. Les couleurs فيه كاع couleurs كيما العادة، الاخرين ثاني فيهم les couleurs، الاخرين c'est pas représenté les couleurs تاعهم، فيهم les couleurs صاي، فيهم les couleurs، فيهم كاع les couleurs كاع les. كاين هذا ثاني هذاك داير 200 متر فوت نهضروا. و les tailles، les tailles نسقسك على les tailles، les tailles كاين ولا كاين 1 2 3. كاين هاكا تاع skaï، ها skaï حاجة شابه، وتجي فيه لهنا ثاني يجي skaï، والحزامه تاعها تجي skaï شباب بزاف cachemire بال skaï. شحال داير هذا؟ داير 190 الف، 190، وهذا داير 200 mille، وهادو دايرين 180 الف. طيب عندنا روح لي شو دور لي دروك هاك شوي هاك، روح لي هاك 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 هاك، روح لي من ها ايوا هاكا تشوف هاكا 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 ايوا. عندنا هاكا كاين هذا ال cape شباب بزاف كاع شتا كاين، روعه اناقة كيما تبغي تسميه سميه، الله يبارك بسم الله ما شاء الله. ها voilà هذا فيه les couleurs تاعه، وهذا ال tissu تاعه vrai شباب vrai شباب vrai شباب. ها voilà les couleurs كاع disponibles، هما les couleurs. ها voilà مريت، شحال داير؟ داير 170، 170، 170 الف. شحال داير؟ 170. 170. زيد كاين هذا motif الزوج تاعه، فيه هاكا وفيه تاع اللي يجيب la capuche، يدير 170 الف ثاني، شباب بزاف، وتجي فيه سبته تاع السكاي. ها هو فيه bleu nuit كيما bleu nuit تاع هذا. ها هو فيه البيج وفيه ال noir، فيه كاع les couleurs. طيب، ها déjà jaune moutarde تاعه. هذا pour l'instant هذا اللي بقى لنا دروك، زعما déjà انا في ال fin de semaine الخميس، بعد غير شوية عندنا déjà انا fin de semaine الخميس وكاع هذا اللي بقاو، mais نهار الحد السبت ان شاء الله بربي يكون كاين disponible كاع les couleurs تاعه. مرحبا بك. فخت هو يجي فيه ال noir، يجي فيه grenat، يجي فيه ال beige، ال gris، كاع les couleurs. زيد عندنا هذا ال motif وكاع كيما راك فاهم، فيه ال vert تاعه تاني شباب بزاف. هذا ال vert تاعه vrai شباب، هذا ال vert تاعه. كاين bleu nuit، bleu nuit تاعها غادي. bleu nuit تاعه ثاني représenté تاع déjà. هاي والله كاين هادي ثاني كيما هو جاي في peau de chamois، فيه ب la capuche وفيه sans capuche، فيه كاع les couleurs. ها ب la capuche كيما ها ال rose تاعه، ها باين. ها كاين sans capuche، هاي جي فيك ال col. ها شباب بزاف. شحال داير هذا؟ 170، 170، 170، 170. تما دروك شا درنا؟ كملنا مع ال هاي عندنا هادي اللي كات، ندخل في اللي كات شوية، راه شوف قدام هادي اللي كات احتراما ليها، الله يبارك، شابه بزاف. كما قال لك هنا ساسكت قليلا، شابه بزاف الله يبارك، جاية منا عريضة شوية كما كتشوفوا. السبته تاعها وحدها دير عره، شو السبته كي داير؟ السبته تاعها vrai شاب، شو كي دايرة؟ vrai شابه السبته تاعها. كاين ondé وكاين هذا en cuir، c'est cuir داك بوبا شو كي داير. وريهم les motifs تشوف تما، وريهم وريهم les motifs هما là. Bon، كل motif فيه les couleurs. كاين Louis Vuitton وكاين هذاك تاع الفي. شحال دايرة؟ دايرة 210,000، 210,000، 210,000. تاعها premier choix، حاله تاعها تجي رطبه مش تاع premier choix. السبته تاعها جاي standard لباسه même toile، منها une liquette، منها une robe على بالك، غير السبته تاعها منها ثاني روب على بالك. غير السبته تاعها وحدها هاكا تبقى 70,000. انا عندي لي الزوج وجاية كيما تشوفي تبيع روحها، شابه بزاف. شحال دايرة؟ 210، 210. هي 210,000. زيد تشوف، زيد زيد زيد. روحوا واش روحوا دوك الليكات، روحوا الليكات تاع promotion، الليكات promotion ديال succès ب 80,000 تاع اللي يجي فيها collé. شابه شابه هذه قيمة. ويفونا في اللي راك فاهم. هاي لي دخلوا كاع les motifs كاين. بعد هذا ندير لكم live اليوم spécial، زعما اللي قلنا live spécial. شحال دايرين؟ دايرين 80,000، 80,000، 80,000، 80، 80,000، 80,000. طيب زين الكارديغون اللي وصلنا عليه بزاف الناس عبال الكارديغون. راني جام. ايوا تو représenter ال sweat parce que ال sweat كاين هذا شباب بزاف لايك كاع شي كاين style chemise، style تاع شباب كاين لايك، وفيه الاديداس وفيه الاخرى سروال style combat. شحال داير هذا؟ قبل شحال كان يدير؟ كان يدير 190، 180. 180. شحال ندير؟ خليها لك انت. شوف ما كان لا 180 لا 170 لا والو، رواحي دي على روحك 150، 150 ça va هكا 150 ومرحبا بكم. من ال sweat 150، تريكو بيب السروال تاعه 150 سويته ماشي كاع déjà رجعت شوف ماشي بابا هذاك. انا سروال وحده 660. ايوا سروال وحده نخبر وريهم ديروا لهم الرسام مساكين راهم مقطوعين. شحال دايرين؟ 150، 150، 150 mille. مرحبا بكم. شي اللي بكروا له، ماشي يقول جينا ما وصلناش ولا ما لحقناش، يبكروا له. هكا في تاع les يجيك ال poche هكا، اما les motifs، les motifs، les motifs، OK، les كاين موديل. ايفونيك ثاني خرجت لي ايفونيك، هادي succès هذا. صح، 150 هادو. كاين هذا. 170. ثاني سينيجا ثاني شباب. 170. كاين تاع les quatre طويلة اللي وصلنا عليه اللي بزاف. كانت طويله، واه ماشي كاع مشكل، هاك تشوف. زيد كاين ال pull اللي قال لك راكم ال pull منا كاع، هاك اختي، كان لا منا لا منا. ورينا شو اخر بعد، شو روح شو غادي، روح شو غادي، كان لا من لا من اختي. ال pull tricot 50000، 50000، 50000، 50000، 50000. شحال داير؟ شحال؟ سمعهم. 50000، 50000 ال pull. 50000، 50000، ها 50000، 50000، 50000، 50000، 50000. لا ها نحلو لهم حبه، جاي شباب بزاف كاع. جاي sweat هذا في ال sweat. même يلبس حتى 4 XL، وجاي في ال sweat كيما قال لك. صحاب les grandes tailles ماذا بهم يجوا، صحاب les grandes tailles. شباب بزاف، ال tissu تاعه مليح، كاين اللي يجي ال tissu تاعه خفيف، كاين اللي يجي هذا يجي خشين شوي. ها voilà، شباب بزاف، فيه les traces باين. علامة كاش كاين. ايوا. matière شابه، حاجة مليحه. بلا فيه les poches ثاني، وكاين اللي يجي normal، فيه طاشا، فيه motif ولا فيه les motifs، فيه هذا، فيه هذا ثاني تاع les فيه تاع السماء. 50000، 50000، 50000، 50000. tissu تاعه vraiment شباب، même élastique، يلبس حتى شحال؟ شحال يلبس؟ حتى 4 XL. 4 XL. هاي شحال داير؟ 50000، 50000. 50000. الكارديغون كالعادة 80000، 80000، راه disponible كمية كاع كيما تبغي. نوريكم غير حبه هكا vite fait ومرحبا بكم. شحال داير؟ 80، 80000، بير بالحزامه تاعه 80. رواي شوفي بعينك اختي، الحجاب كاع disponible. دخل ثاني جديد ال sweat تاع 60000، دخل ثاني جديد، ها voilà كاين، مرحبا بكم. ها voilà sweat نايك 60000، 60000. دخل ثاني راه كاين، راه disponible ومرحبا بكم. كاين هذه الروبا تاعي ديال ال succès، اكستوري ديال ال succès من عندي، شابه بزاف. plissement تاعها قدامي شوية، plissé تاعها من تحت جاي على الشعره، الله يبارك على الشعره. فيها هذه العفسة اللي هنا، شوف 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 شوف، هاي والله. جاي une robe حجاب très simple، tissu تاعها في peau chamois، tissu 200 شبه، ما يشرى ما يطلق ما والو. والمقاسات كاينه الصحة بال petite taille. و les couleurs. ثاني M، L، يعني بس حتى ال XL. ال plissement تاعها تحت من تحت كي داير جاي، الله يبارك. حاجة simple وقمة كاع. السومه ما 200000 ما والو، 180، 180000، 180000. ومرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم. زين كاين هادي les robes، الروبا تاع الحرارة vraiment كان demandée هادو اليامات، vraiment حوسوا عليها. هاي اللي راهي دخلت كاع les motifs، هذا علقت لكم deux motifs زعما تاع باش نعطيكم نظره وصافي. الفيديو تاعها ان شاء الله بربي غادي يكون spécial. شحال داير؟ ولا نقول لهم شنو؟ نقول لهم شنو؟ 100000. 100000. 100000. 100000، 100000، 100000، هاك 100000. الله اكبر، في عبد الوهاب. عاودي، معليش معليش، 100000. 100000، 100000، مرحبا بكم. هي ورينا جاي ال tissu تاعها شباب تاع الخيط كاع اش كاين. شحال دايرة؟ 100000، 100000. دايرة 100. اصبر شوية، هادو مبغاوش يدخلوا. ها يا درك c'est bon، c'est bon، c'est bon، c'est bon، انا ما عرفتش درناه. 100000، اناقة زعما، بسم الله ما شاء الله عليها، اناقة الله يبارك. صاي الحجاب toujours disponible. هما الاخرين كاين بزاف اللي ما وريناهمش déjà، راهم كاع disponibles. ها ايوا زيد خوتي، بارك الله فيكم والله يحفظكم، الى الملتقى ان شاء الله. عاونونا غير بال partage، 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 partage و partage. الى الملتقى ان شاء الله، عاونونا بال partage والسلام عليكم. اليوم vraiment عيان، غير سمحوا لنا لا جا فيديو شوية راقد ولا حاجه، خاطر vrai.